أحيانا بتلتقي بحدا صدفة تحس في عنده شيء هيك ما بيشبه أي حدا شفته بحياتك. الخيانة صارت شغلة عادية، حتى المرأة صارت تخون أكثر من الرجال.